Fausse copie، fausse copie. انا ماذا بيا نخطبك اليوم قبل الغدوه، اما خايف، خايف الرئيس نور الدين يتكبر عليا ويحقرني. ايه، مش خايف يسمع بينا؟ وكي احنا نتقابلوا بالسرقة، ماكش خايف يا اخي؟ والله حرت حرت، تسكرت البيبان الكل في وجهي. حاجة بركة متاكد منها، واثق منها، اللي انا نحبك برشا. ايه باهي، حكيتي مع خالتي منو بي؟ ايش من خالتك منو بي؟ سمعتها مرة من بعيد، قلت لها الرئيس نور الدين ياسر ناس ملاح معايا برشا، لو كان يكمل مزيته ويعطيني طفله من بناته. مش قاتل؟ قالت لي اعمل عقلك والعين ما تعلاش على الحاجب، قبل ما تخمم في العرس فكر وين باش تسكنها المرأة. دار بابا هك ترى رايحة وما نجمش نعمل فيها حتى شيء. يا اخي نجيب اختك ما تعاونكمش؟ ما تعطيكمش شوية فلوس؟ ايش من نجيب اختي؟ راجلها خاطر مسكننا في هاك التركينة، ماشي في باله عامل علينا مزية كبيرة برشوف. اشاكر، ما تحط شيء في بالك. اجيك. باهي، انا ما نسلمش فيك ونعيش معاك ان شاء الله حتى في الخربة ذي. اشاكر، حط شيء في بالك اشاكر. لا ينحيك يا جميل اخويتي، ان شاء الله ربي يقدرني ونبني لك احسن دار في البلاد الكل. والله يا كنزه لو كان نعمل تشوف فلوس. ريت الخربة هذه الا ما نردها جنة على الارض ونعيش فيها انا وانتي شيخين. من غاديك نعملوا بيت نومنا لفت على البحر وين الحماس هذاك، لهنا صالة، ومن غادي بيت امي وبيتك صغيرات. Fausse copie، fausse copie.